مرحبا سناب، بس اريد احكي وياكم بفد موضوع. انا ما مقرر احكي، بس بعد ملحت وضغط من المقربين. يعني ما معقولة البيجات والصفحات يعني ما عندها غير علي. يعني زوجتوني مرة اخت شيرين عبد الوهاب نشرتوا صور، مرة زوجتوني تارا فارس، مرة زوجتوني سولاف، وهسه مزوجيني بنية طفلة اسمها حلا. موضوع حلا ترك، يعني أنا من كنت بالكويت وقبلها أنزل أغانيها، يعني أحبها لأن هي طفلة، فما معقولة يعني هاي الإشاعات وأتوقع هذه التصرفات يعني جاية من فراغ، ويعني وأحس ناس تريد تشتهر وعلى حسابنا، وماكو داعي. بالعكس، حلا أو سولاف أو تارا أو غيرهم تربطني بيهم يعني علاقة طيبة بس لا أكثر. معقولة يعني بشهر واحد أني زوجوني 3 سوا، حلا ترك، سولاف، وتارا فارس. وعتبي على الناس، يعني دزولي صفحات بالفيسبوك، يعني عتبي على يعني okay هو نشر يريد يشتهر، بس هاي التعليقات تراني هم اخوكم واني ابنكم وانا يعني من عندكم وبيكم، فما معقولة يعني بهالسرعة انت رأسا تشتم وتقول على العموم تشتمني او تحبني، تشتميني او تحبيني، لا تنسون اني احبكم واعتز بيكم، واني لا خاطب ولا متزوج. هيك يروح ليش بسرعة يا ربي، وليش المو حنين وياي ظل قاعد على قلبي، وليش اللي أحبه هواي.